السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. كنتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده. معكم شيماء من قناه شيماء الوزنيه. بغيت نشارك معكم واحد مركز ديال الحوامض اولا مركز الليمون، كيجيو به العواصر زوينين بزاف بزاف. غادي نشارك معكم حتى الطريقه ديال الاحتفاظ به لمده سنه، وشنو هو الاستعمالات اللي يمكن لكم تستعملوه بهذا المركز ديال الليمون. كنتمنى من الناس اللي اول مره كيشاهدوا القناه تشاركوا معنا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا كامل، وتبارطاجيو مع الاحباب والاصحاب. وما تنساوناش من التعاليق ديالكم زوينه واخا غير نقطه كتساعد القناه البنات باش تطلع للناس وحدين اخرين. نبداو على بركه الله. تعرفوا المكونات وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات هنايا عندنا 4 ديال البرتقالات وجوج ديال الحامضات، اولا 4 ديال الليمونات وجوج ديال الحامضات. هنايا البنات بالنسبه للكميه يعني نتوما اللي كتحكموا فيها. بغيتو ديروا غير جوج برتقالات وحامضه وحده فامكانكم ديروها، يعني الا بغيتو تجربوا عاد ديروا كميه كبيره. هنايا كناخذوا النوعيه ديال الليمون ضروري تكون عندها الجلده رقيقه، يعني ضروري تاخذوا داك الليمون ديال العصير اللي دابا الثمن ديالو مناسب، يعني غير بجوج دراهم درهم ونص، يعني الثمن ديالو اللي هو مناسب بزاف. كناخذوا داك اللي كيكون جلده رقيقه باش ما كيجيناش مر وما كيجيناش حامض. الا درتو داك الجلده الغليظه اولا الليمون اللي كناكلوه اللي عنده جلده غليظه غادي يجيكم العصير ديالكم مر وما غاديش يجي فيه المذاق ديالو زوين. يعني ضروري تاخذوا الليمون ديال العصير اللي الجلده ديالو كتكون رقيقه وبعض المرات كتكون صفرا كاع. صافي هنايا كما شفتوا كنحيدوا داك الجلده البيضاء اللي كتكون في الوسط، كنحيدوا العظيمات، ضروري العظومه كنحيدوهم، لا خليناهم غادي يجينا مر وغادي يجي واحد المذاق اللي هو خايب وما تشربوش العصير. صافي كنحاولوا نحيدوا العظيمات كاملين ما تفلت لينا حتى شي عظيم، وصافي وكنقطعوا بهذه الطريقه هذه. هنا كناخذوا حامضه ضروري كنحيدوا ليها القشره ديالها الفوقانيه والتحتانيه حيت كتكون غليظه، وصافي كنبداو نقطعوا بهذه الطريقه. الحامض في امكانكم تستعملوا السيترون العادي اولا الحامض البلدي اللي كان عندكم في الدار، يعني ديروه. كنحيدوا له حتى هو العظيمات وصافي وكنقطعوه هكا شرائح اللي كيكونوا رقاق باش كنعاونوا الهشوار باش طحن لينا مزيان. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذه الماكينه ديال الهشوار في امكانكم تستعملوا الكاس ديال العصير العادي اللي كنطحنوا فيه العصير، حتى هو راه غادي يطحنوا لكم، غير هو قطعوه مربعات اللي كيكونوا صغار باش تعاونوه شويه باش ما يخسر لكمش اولا شي حاجه. هنايا في هاد الطحنه الاولى غادي ندير غير نصف الكميه، يعني غندير غير جوج ليمونات وحامضه وحده، ونصف الكميه الاخرى نخليها من بعد. كناخذوا هنايا كاس ديال سنيده، كاس ديال العنبه يكون عامر. يعني الا درتو البنات غير جوج ليمونات وحامضه من الافضل ديروا كاس وربع ديال سنيده، حيت انا في الخلطه الثانيه غادي ندير كاس ونص ديال سنيده. هنا البنات عندنا لتر ديال الماء. صافي هنا نبداو نضيفوا شويه بشويه، يعني ضروري البنات تضيفوا غير شويه د الماء باش يتطحن لكم مزيان. لا ضفتوا بزاف ديال الماء ما غاديش تطحن لكم مزيان. انا غادي نطحنوا ونرجعوا باش نكملوا باقي الخطوات. هنايا غادي ناخذوا واحد الاناء وناخذوا صفايه باش نصفيو هذا الخليط هذا. يعني كما شفتوا البنات يعني واحد الطريقه اللي هي سهله بزاف بزاف، وكتعطيكم واحد الكميه كبيره ديال المركز ديال الحوامض اللي غادي ينفعكم بزاف بزاف بالنسبه لوليداتكم هكا الغدا مع لي ساندويتش. رمضان ما بقى ليه والو، يعني باقي له شي شهر تقريبا وشي حاجه، يعني واقتصادي بزاف. واهم حاجه ان المذاق ديالو زوين بزاف. الا بغيتو تجربوه كاول مره باش تشوفوا كيفاش كيجي ديروا جوج ليمونات وحامضه وحده، وديروا كاس وربع حتى الكاس ونص ديال السنيده. بالنسبه للماء ديروا تقريبا نص سيطرو حتى اللتر الا ربع، وطحنوا وصفيو وانتم كطحنوا وانتم كتصفيو. وديك الساعه شوفوا العصير كيفاش يجيكم، عجبكم وانا مأكده غادي يعجبكم. يمكن لكم ديروا كميه كبيره ما نالش الاستحسان ديالكم، صافي كنت ما جربتوه. انا متاكده اي وحده غادي تجربه راه غادي يعجبها وغادي يولي عندها معتمد. هنايا ضفت الكميه اللي بقات لينا من الليمون والحامض، ضفت كاس ونص ديال سنيده كما شفتوا، وصافي غادي نضيف القليل من الماء وغادي نطحن كل شيء. وصافي هنا غادي نبدا نعاود هاد المرحله بزاف ديال المرات، تقريبا واحد 3 ديال المرات، ولكن سنيده ما كنزيدوهاش. صافي زدنا المره الاولى كاس والمره الثانيه كاس ونص. صافي هذه هي الكميه بالنسبه لربعه ديال الليمونات وجوج حامضات، هما جوج كيسان ونص ديال سنيده. لكن كيعجبكم حلاوه بزاف امكانكم تضيفوا حتى ل 3 الكيسان ديال سنيده. انا ما كتعجبنيش حلاوه بزاف، صافي درت جوج كيسان ونص ديال سنيده. هنا غادي نصفي هاد الخليط ديالي، غنضيف
شويه بشويه ونبدا نصفي. ضروري البنات تعاونوا بالمعلقه باش كتعاونكم باش تصفيو بالزربه. هنايا كنحاولوا نمعسو اولا نتكيو على داك الخليط باش يهبط لينا داك العصاره ديالو. وبالنسبه للبنات لطريقه الاحتفاظ ديال هذا المركز ديال الطماطم راه ساهله مهله. يا اما كتشدوا هذه الكميه ديال المركز وكتقسموها في قنينات زجاجيه اولا ديال البلاستيك اللي يكون بلاستيك اللي هو صحي، اولا تشوفوا داك المول ديال السيليكون كديروا فيه الكميه ديال هاد المركز ديال الحوامض وتحطوه في الفريغو اولا في الكونجيلاتور حتى كيدمج. من بعد ملي كتبغيو تستعملوه مثلا بغيتو ديروا شي عصير ديال الفريز والبنان كتاخذوا واحد الكميه ديال هاد المركز ديال الحوامض وكتضيفوه لداك الفريز ديالكم والبنان وتضيفوا واحد الكميه ديال الماء. مثلا درتو نص سيطرو ديال هاد المركز الحوامض يمكن لكم تضيفوا لتر الا ربع ديال الماء وتطحنوا العصير ديالكم عادي كيجي عصير معتبر وزوين وصحي وغير مكلف. لا بغيتو تقدموه غير هكا يعني على شكل عصير الليمون والحامض كتاخذوا مثلا نص لتر ديال نص لتر ديال المركز ديال هاد الليمون اولا الحامض وكتضيفوا ليه لتر الا ربع ديال الماء وصافي كتشربوه بالصحه والراحه. يمكن لكم تنكهوه بالنعناع بالحامض باي حاجه وكتقدموه لوليداتكم بالصحه والراحه. شي حاجه اللي صحيه احسن من العواصر اللي كنشريوهم من على برا، واهم حاجه انه اقتصادي وبالزربه كيوجد. هنايا بغيت نوريكم يعني هذا هو الكميه اللي عطاتني كاس عامر ديال المركز ديال الليمون. هنا درت نص كاس ديال الماء وغادي نضيف ليه باقي الكميه اللي هي نص كاس ديال المركز ديال الحوامض. هانتوما البنات راه كيكون خاتر بزاف كيكون زوين البنات. واهم حاجه انكم ملي كتخلطوه بالماء راه ما كيجيش فيه المذاق د الماء اولا كيجي جاري، بالعكس كيجي قاصح وكيجي زوين وبنين. وهذه هي طريقتي المعتمده عندي. وكاينه واحد الطريقه واحده اخرى اللي كنصايب المركز كيكون معجون يعني كيبان على شكل عجين يعني كيكون بحال شي كلاص ولا شي حاجه. حتى كتهزوا معلقه وكديروها في كاس ديال الماء وتخلطوه وكيكون هذا عصير. ان شاء الله غادي نشاركها معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. هنايا البنات العصير ديالي كيكون واجد هانتوما شوفوا. انا ناخذ شي معلقه هكا صغيره ونوريكم القوام ديالو يعني ما كيكونش خفيف بزاف كيكون هكا شويه قاصح اولا جامع راسو. وهذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى انه يكون الاستحسان ديالكم وتبارطاجيوه مع الاحباب والاصحاب باش تعمل الفائده. هنا انا غادي نزوقو اولا نزينو بالحامض شرائح الحامض. يمكن لكم ديروا شرائح الليمون، يمكن لكم ديروا فيه حتى النعناع البنات تغسلوه مزيان وتنشفوه من الماء وديروا فيه حتى هو يعني كيبقى على حسب الاختيار وعلى حسب الاذواق ديالكم. وصافي هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. تلاقوا ان شاء الله في الفيديو القادم. كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم كاملين ونتلاقاو ان شاء الله. والسلام عليكم.